السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى على آله وصحبه أجمعين. حبايبي وأخواتي في كل مكان، عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يا ريت لو ما اشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، ويا ريت لايكات كتير جدا جدا على الفيديو ده. ونقول مع بعض أسعار بورصة الطيور 3/6. السعر المعلن للفراخ البيضاء 70 جنيه، سعر المستهلك 80 جنيه. أما بالنسبة للفراخ الساسو السعر المعلن 92 جنيه، سعر المستهلك 102 جنيه. ويا ريت ما تشتريش بأكتر